كملاعب شكون تحبذ، الوداد ولا انيمبا؟ والله نحبذ نكونوا نحن مركزين في ال finale، معناتها اللي باش يجي مرحبا به، que ce soit انيمبا ولا الوداد. نحن بالنسبة لنا نحن يلزمنا نكونوا concentrés ونحضروا comme il faut ال finale، وان شاء الله ربي معنا وما تهربش علينا السنة ال finale هذه ان شاء الله. ما عادش حبذ حد، يعني اللي يجي مبروك. اللي يجي مرحبا به. نحن المفيد نحن نبداو حاضرين. عملنا تمنينا موزمبيق لقد معناها خسرنا، ان شاء الله السنة اللي يجي معناها مرحبا به. واحد يفضل الوداد بحكم معنا مغرب عربي في بعضنا، بحكم جمعية تلعب كورة معنا تساعدنا terrain باهي، ما جاتش هي مرحبا بنا وحاضرين كما يلزم. الجمهور هو وراكم حتى كملتوا الماتش وباقي خالته هو مازال. خويا الجمهور تبارك الله عليهم خويا، جمعه كاملة والله جمعه كاملة حضر معنا في ال parc، يعرف انه معاقب خويا في المقابلة هذه مش يكون موجود في ال parc معنا، في ال vestiaire ات معنا، في الفرحة معنا. نادي له الانتصار هذا وان شاء الله نكملوا نفرحوا معاه بال coupe في ال finale ان شاء الله. on a voulu تكون مع جمهورنا فرحه كل شيء. لا غالب ان شاء الله تكون في ال finale. عملوا فرحنا في ال demi-finale برشا، ما كتبش ربي باش ننزلوا ال finale، معناتها شنو bon فرحنا لكن مش كيما عملناه. ان شاء الله سنة تكتب وان شاء الله ربي معنا ونكونوا مركزين comme il faut في ال finale ان شاء الله. الجمهور باش يكون موجود اكيد، y aura beaucoup de communication باش تكون ادارة الترجي الرياضي التونسي باش تعمل برشا communication في الموضوع هذا، لانه انتم تعرفوا رغم عقوبه ال huis clos فما موضوع خطير جدا اللي هو موضوع ال sursis. اي حدث ممكن يحضر اللي هو حتى شمروخ ينجم يعرض الترجي لعقوبة مده سنه. هذا يلزم ما لا هي موضوع لا fouille ولا هذا، يلزم وعي من جماهيرنا. ال nombre نتاع العدد مش يكون محدد، مش يكون يعني محلول ال terrain للجمهور الكل، 60,000 مش تلقاو في رادس ان شاء الله. احنا ما اكيد كي ما ترشحتش النهائي ما تكونش تنجم تحكي في الموضوع هذا، ولكن انا سمعت الناطق الرسمي باسم وقتها وزارة الداخلية تكلم في يظهر لي عندكم انتم على الموضوع هذا والسؤال هذا، وقال مش معقول اندية تونسية تلعب كما الترجي الرياضي التونسي دور نهائي وما يكونش استاد ملآن لتشجيع ان شاء الله في النهائي drapeau تونس. معناها ما عادش ترجي الرياضي التونسي ولا drapeau تونس، لقب هذا لتونس. اكيد حاجتنا بجماهيرنا، حاجتنا بالدعم تاع الجماهير، ناخذوا مع بعضنا الناس الكل الاحتياطات اللازمة الكل، اما اكيد لازم يكون استاد ملآن باذن الله، وقدره ربي باش يكونوا حتى المسؤولين متفاهمين معنا في الموضوع هذا. هذا اليوم جينا هيك وين الولاد جيبوها القوة والغنى اللي تحبوا انتوما بطولة وان شاء الله لينا. يا ربي خويا انا ان شاء الله وراس وراس خويا. والله عجبني خير من قربي يكور، راه وليدك القربي يطيح خويا، راجل كبير هكا القربي. ان شاء الله لاباس يا خويا. اي نفس. شنو اللقطة اللي عملتها انت وجدي بوعزي كي ماركة وجدي؟ والله يتمنى كيفاش قطع البنك. لا ولا لا، كيما ماركة يوسف وجينا على البنك باش نفرحوا مع اصحابنا، ماركيت انا البوت الثاني وجينا هنا باش نقعدوا مع بعضنا كاو خويا. شنو سرك اللي تلموا بعضكم وتجيو تقعدوا في البون بعد كل هدف؟ لا انا عملتها خاطر ما كنتش نلعب اليوم، فهمت، مضروب. ان شاء الله ديما ما نلعبش الماركة كي. هذه المعز من شفاية زيد على الاخر هذا. ماتش مزيان اليوم ها؟ I don't understand, please.